أين الطالب بذحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ لأبكين عليك بدل الدموع دما، لأندبنك صباحا ومساء. السلام على الخد التريم، السلام على الشيب الخضير، السلام على الشفاه الذابلات. ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين قتلوه ظمآنا. ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين سحقوه عدوانا. ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين تركوه عريانا. يا جد ما تمحد وقف دونه، ولا نغار غمضنا عيونه يعالج بالشمس من خطف لونه، ولا واحد بحلقه ما يقطر متى أصيب الحسين. وأريتكم أن الحسين أصيب في يوم السقيفة عندما أحرقوا باب الزهراء. يا مولاي يا صاحب الزمان، ما سن الضلال سوى الأولى هجموا على الطهر البتولة، هجموا على بيت الزهراء. يا باب فاطم لا طرقت بخيفة ويد الهدى سدلت، عليك حجابا ضلع برد الباب كسرو. ومحسن يا بسقطوا وحيدر على الكرار خذوه. وزينب ما حالها بعد الحسين؟ يا ناس ضيعت البصير. فقد عباس دلالي وجربين حلي وقمت اسح ثوبي، وجربين أنا شفت شف طايح عالنهار، وجربين وعلم مطروح يم الشفير. اي والله وعلم مطروح يمي.
حوائجكم بجوار المولى أمير المؤمنين عليه السلام، فإنها تقضى بمشيئة الله وببركة أهل البيت عليهم السلام، بمصائبهم بظلاماتهم، بمصيبة الزهراء عليها السلام، بمصيبة الحسين، بمصيبة أبي الفضل عليه السلام. لا تنسوا إخوانكم أصحاب الحوائج، المرضى، المجاهدين في ساحات الوغى، الذين يطلبون الذرية، لا تنسوهم من حوائجكم بجوار المولى أمير المؤمنين سلام الله عليه.